السلام عليكم الإخوان. اليوم غادي نهضروا على دوك الإشاعات اللي كيخرجوا على الكرة المغربية وبعد خسارة اللقب كأس إفريقيا طبق على المنتخب الوطني المغربي أو على الكرة المغربية. داك المثال ديال ملي كطيح البقرة كيكسروا الجناوة. اليوم غادي نشوفوا دوك الإشاعات كاملين اللي خرجوا على المنتخب الوطني المغربي أو على الكرة المغربية بصفة عامة، وكذلك غادي نشوفوا شكون هو السبب في صدور هاد الإشاعات. في الأول الإخوان مساوش واحد اللايك سبسكرايب ويلا نبداو أولا الإخوان ونتعرفوا على الإشاعات اللي خرجت على المنتخب الوطني المغربي أو على الكرة المغربية، بداية بإقالة والد الركراكي وتعيين طارق السكيتيوي، ثم جاءت من بعدها أن طارق السكيتيوي انفصل لك على الجامعة الملكية وغادي يمشي الإخوان يقلب على شي فرقة أو غادي يتولى تدريب المنتخب السعودي. وبعد هاد الإشاعة هادي كانت خرجت الإشاعة ديال انسحاب المغرب من تنظيم كأس إفريقيا للسيدات 2025 اللي كانت خرجت بواحد التصريح نائبة رئيس الرياضة في جنوب إفريقيا هي اللي قالت لهم أن المغرب ما غاديش ينظم كأس إفريقيا للسيدات 2025. ثم جاء داك التدوينة ديال الصحفي دي ماريزيو وكذلك فوت ميركاتو كيقولك بأن وليد الركراكي حط الاستقالة ديالو مباشرة بعد كأس إفريقيا. ثم جات من بعدها أنه غادي يتم تجديد الثقة في والد الركراكي وغادي يجيبوا المساعدين اللي جداد أبرزهم وهبي، وكذلك غادي يتم الاستغناء على بوحزامة أو بن محمود وغادي نشوفوا استشارة مع طريق السكيتيوي. بعد الإخوان شفنا ديك الإشاعة ديال أن عدد كبير من لاعبين المنتخب الوطني المغربي باغيين السي طريق السكيتيوي يتعين كمدرب للمنتخب الوطني المغربي. وآخر إشاعة هي اللي كانت خرجت يوم الثلاثاء على أن المدرب والد الركراكي تم العرض ديالو على نادي أولمبيك مارسي باش يتولى الخلافة ديال روبرتو دي زيربي. هذا الخبر المصدر ديالو هو ام سي سبور. صراحة الإخوان فرا هاد الشي هذا كامل طلع فيك نيوز، يعني مجرد إشاعات على الكرة المغربية. فالإخوان كنشوف حسب وجهة نظري شكون هو السبب الرئيسي في صدور هاد الإشاعات هذه، هي الجامعة الملكية الإخوان اللي ما خرجتش بواحد البيان مورا كأس إفريقيا اللي كتشرح فيه واش غادي يتم الاستمرار في الثقة في والد الركراكي أو لا غادي يتم التعيين ديال شي مدرب واحد آخر سكيتيوي أو شي مدرب واحد آخر الإخوان. وكذلك بخصوص تنظيم كأس إفريقيا للسيدات، الخبر اللي طلع فقط مجرد فيك نيوز كيقولك بأن المنتخب أن الجامعة انسحبت من التنظيم ديال هاد الكأس إفريقيا للسيدات، ولكن الخبر الحقيقي هو أن الجامعة الملكية طلبت فقط تأجيل، واحد التأجيل يعني كان غادي ينطلق في 26 شهر مارس، كطلب واحد التأجيل لشهر أو لشهرين على الأقل الإخوان. فرا كنشوف بأن الجامعة الملكية هي السبب الرئيسي في صدور هذه الإشاعات هذه. فرا كانت تخرج توضح لنا هذا الشيء كامل في واحد الندوة صحفية يتحدثوا فيها على المستقبل ديال المنتخب الوطني المغربي، شنو هما الأهداف. فعموما الإخوان هذه حسب وجهة نظري كتبقى الجامعة الملكية هي المسؤول رقم واحد على صدور هذه الإشاعات هذه. فمتنساوش في الآخر الإخوان واحد اللايك سبسكرايب، خليونا الآراء ديالكم في كومنتيرات ويلا نشوف.